السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم ان شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا واحد الشناك كيجي رائع كيف ما كتشوفوا في الصورة. غنحضروه بجوج ديال الطرق. واحد الجزء من العجين غنعملوه بالحشوة ديال الشوكولا، والجزء الثاني بالحشوة ديال المربى او بالكونفيتور. العجينة هي العجينة ديال البريوش، يعني فيها البيض، ولكن ما غاديش نورقوا هاد العجينة هذه. كيف ما كتلاحظوا هنايا كتجي العجينة قطنية هشيشة بزاف ولذيذة. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتستافدوا من الوصفة، ونبداو بسم الله. ان شاء الله المقادير ديال اليوم غتعطيكم 12 حبة من الشناك من الحجم الكبير، وممكن تصغروهم حتى يعطيكم 36 حبة من الحجم الصغير. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو تقريبا 700 غرام ديال الدقيق الابيض. غادي نحتاجو ايضا واحد نصف كأس او 4 ديال المعالق كبار ديال الحليب بودرة، نصف كأس معياري ديال السكر، 2 معالق كبار ديال السكر فاني، بيضة واحدة. غنحتاجو الملعقة كبيرة ديال الخميرة الفورية، وربع ملعقة ديال خميرة الحلوى او البيكين باودر، تقريبا 4 ديال المعالق كبار ديال الزبدة بحرارة المطبخ، والماء دافي باش نجمعو العجينة. الوصفة الأصلية ديال البريوش كيكون فيها الحليب، يعني كتكون معجونة بالحليب وواحد الكمية أكبر من البيض، ولكن حنايا ولينا يعني نسهلوا هاد الوصفات هذه، وكنقصوا من الكمية ديال المقادير باش نسهلوهم علينا. فطبعا اللي ما عندهاش الحليب بودرة ممكن تجمع العجينة بالحليب العادي الدافئ. هنايا كيف ما شفتوا في القصرية ضفت الدقيق، الحليب بودرة، السكر، سكر فاني، وشويه ديال الملح. نسيتو ما ذكرتوش في المقادير، هو ضروري في جميع المعجنات ولا الحلويات ضروري ما نستعملوا واحد الكميه ديال الملح. كنمزجوا هاد العناصر الجافه. في الوسط غادي نضيفوا البيكين باودر او الخميره الحلوى والخميره ديال الخبز. البيضاء اللي من الاحسن انها تكون في حراره المطبخ، وغنجمعوا هاد الشيء بالماء دافي. اولا كنتاكدوا باننا ذوبنا الخميره بالماء دافي، عاد كنبداو نحركوا ونمزجوا العناصر الجافه مع العناصر السائله. كنستمروا بحال هاد الطريقه هذه حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون شويه كتلصق. العجين ديال البريوش معروف انه كيكون كيتلصق. هذا هو القوام ديال العجينه ديالنا. كنحاولوا معاها كندلكوها تقريبا واحد 3 ديال الدقائق، واخا هي كتكون كتلصق كنحاولوا معاها وكندلكوها. طبعا اللي عنده العجانه ممكن يستعمل العجانه. ملي كنحصلوا على هاد العجينه اللي كتكون بحال هاد الشكل هذا، كنضيفوا في الوسط الزبده اللي كتكون في حراره المطبخ. ولا كان الجو بارد ممكن توضعوا الزبده في الميكرو اوند واحد ثواني بسيطه غير كترطب، وكنحيدوها. كنبداو نجمعوا العجينه بحال هاد الطريقه هذه حتى كتندمج الزبده في العجين. كنجبدوا العجينه من التحت وكنطلعوها للفوق. كنستمروا بهذه العمليه هذه حتى كنحصلوا على واحد العجينه متماسكه ورطبه، ما كتبقاش لزجه بزاف لان الكميه ديال الدهن فيها كتكون كبيره. كنعجنوا هذه العجينه تقريبا واحد 5 ديال الدقائق حتى كتولي رطبه ومطاطيه في واحد القدر عميق بحال هذا الشكل هذا. كندهنوه بشويه ديال الزيت النباتي. هذا هو الشكل ديال العجينه من بعد ما دلكناها مزيان. كندهنوها حتى هي بشويه ديال الزيت النباتي. كنغطيو هذا البول هذا او القدر وكنوضعوه في واحد المكان دافئ. الا كان الجو بارد ممكن نوضعوه في الفران اللي كيكون مطفي او في وسط الميكرو اوند طبعا مطفي. وكنخليو العجينه تخمر حتى كيتضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد 45 دقيقه الى ساعه كامله على حسب الحراره ديال المطبخ. من بعد ما كيتضاعف الحجم ديالها كنضغطوا عليها باش كنخرجوا الهواء اللي كيكون تكون في الداخل ديالها. بما ان العجين هي لزجه يعني كتلصق، ضروري ما نستعملوا شويه ديال الدقيق، ما نكثروش من الدقيق باش ما نقصحوش العجينه. كنستعملوا الدقيق وكان كيف ما شفتوا هنايا انا قسمت العجينه لجوج ديال الاجزاء. غادي نطلقوا هاد العجينه هذه على شكل مستطيل يكون رقيق شويه
بحال هاد الشكل هذا. كنتأكدوا بأن الجوانب حتى هي ماشي غليظة بزاف. بالنسبة النصف ديال العجين الأول غادي نعملو الحشوة ديال المربى اللي غنستعمل فيها المربى ديال الفريز وشوية ديال الفواكه المعسلة. بالنسبة للجزء الثاني ديال العجين غنستعملو هاد الشوكولات ديال الدهن، شوية ديال رقائق اللوز للتزيين، الحبيبات ديال الشوكولا الأبيض والأسود. طريقة جد سهلة. كنوزعو تقريبا واحد 4 ديال المعالق كبار ديال المربى فوق العجين بحال هاد الشكل هذا. كنضيفو الفواكه المعسلة، كنوزعوها على جميع الجوانب ديال العجين، وكنبداو نلفو هاد العجين بحال هاد الشكل هذا. كنضغطو على الجوانب، كنحاولوا ما نزيروش بزاف، ومن بعد كنقرصوا العجينه بحال هاد الشكل هذا باش تلصق في بعضياتها. كنستعملوا الدقيق لان العجينه كتلصق بزاف. من بعد غناخدو واحد الخيط ديال الطبخ وغنقوموا بتقطيع هاد العجين هادي على حسب الحجم اللي بغينا. ممكن نعملو قطع صغيرة جدا، شنيك صغير، او ممكن نعملوهم كبار على حسب الرغبة. انا عملتهم كبار كيف ما شفتوا في الاول. هذا هو الحجم ديالهم. عطاوني 12 حبة في المجموع، يعني 6 ديال الحبات معمرين بالمربى والفواكه المعسلة. من بعد كنوضعوهم في واحد اللاطه. من الاحسن اننا نغطيوها بابي سولفيريزي او ورق الطبخ، الا ما توفرش كندهنوا بالزبده ونرشوا بالدقيق بحال اللي عملت انا. كنوضعوا الحبات ديال الشنيك وكنضغطوا عليهم بحال هاد الطريقه هذه باش ما يجيوش عاليين بزاف وما تجيناش العجينه مدقصه. كنضغطوا عليهم بحال هاد الشكل هذا. من بعد انا غنغطيهم بالبلاستيك الغذائي وغنوضعهم في وسط الفرن اللي كيكون طبعا مطفي، لان الفرن ما كيكونش فيه الهواء، ما كيدخلوش الهواء، فعندهم واحد الفرصه اكبر انهم يخمروا مزيان، خصوصا دابا الجو برد بزاف فين انا ساكنه. بالنسبه للجزء الثاني ديال العجين حتى هو كنطلقوه باستعمال الدقيق الى مستطيل، يكون رقيق شويه تقريبا نصف سنتيم او اقل. كنطلقوا فوق منه هذيك الكميه ديال الشوكولا ديال الدهن، وكنوزعوا حبيبات الشوكولا من الفوق وكنلفوا بنفس الطريقه حتى كنحصلوا على هذا الشكل هذا. كنقرصوا العجينه باش ما تفتحش، وكنقطعوا الشنيك ديالنا بالخيط كما المره الاولى. كنوضعوه حتى هو في الصينيه اللي كنكونوا دهناها بالزبده ورشيناها بالدقيق او غطيناها بورق الطبخ. كيف ما كتشوفوا هنايا الشنيك خمر وضاعف الحجم ديالو. كندهنوه ببيضه مخفوقه مع قطرات من الخل. كنسخنوا الفران على درجه حراره 180 او 375 فرنهايت، وكنوضعوهم في الفرن يطيبوا كياخذوا تقريبا واحد 15 الى 20 دقيقه او حسب الفرن. هنايا انا قمت بالضغط على هذا الشنيك هذا ديال الشوكولا، ما بغيتوش يجيني عالي بزاف. فمن بعد ما خمر ضغطت عليه باش حيت كان باقي عندي شويه ديال الوقت على ما طاب الشنيك الاول انه يخمر المره الثانيه، فضغطت عليه باش ما يطلعش بزاف. هنايا كيف ما كتلاحظوا الشنيك وضعته في الفرن خدا تقريبا 15 دقيقه الى 20 دقيقه. من بعد ما كيخرج من الفران كندهنوه بالناباج هو باقي سخون. كنستعمل واحد الكميه مهمه من الناباج، والتزيين كيبقى على حسب الذوق. انا هنايا استعملت شويه ديال اللوز افيلي، ممكن تستعملوا الكاوكاو، ممكن تستعملوا سكر كلاصي، ممكن تستعملوا اي ماده عندكم متوفره في المنزل. هاد الوقت هذا اللي كنزين فيه هاد الشنيك هذا، الشنيك الثاني ديال الشوكولا كيطيب في الفران. كيف ما كتلاحظوا هنايا ضفت واحد شويه ديال السكر كلاصي كيعطي واحد المنظر جميل للمعجنات دائما.
هذا هو الشكل ديال الشناك ديال الشوكولا. غندهنو بشويه ديال الناباج، ماشي بزاف، غير باش تلصق فيه هذيك اللوز المطحون اللي غنزوق به. ممكن غير ترشوه بسكر كلاصي كيبقى كافي، ولكن انا بغيت نزينو بشويه ديال اللوز مطحون، فدهنته بشويه ديال الناباج ورشيت عليه شويه ديال اللوز اللي كيكون مطحون. ممكن تستعملوا الرقائق ديال اللوز او اي نوع من المكسرات متوفره عندكم. الشنك ديالنا ها هو وجد. كيف ما كتلاحظوا الشكل ديالو كيجي رائع جدا، واحد الريحه فعلا مشهيه. عجينه جد رطبه وقطنيه ولذيذه وسهل، لاننا ما ورقناش هاد العجينه هذه بالزبده فحال اللي كنعملو في العاده في العجين بريوشي. كيف ما كتلاحظوا هنايا رطبه بزاف العجينه. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتم من الوصفه. كنتمنى تجربوها وتعجبكم وتعجب وليداتكم. ما تنساوش تضغطوا على لايك الى عجبكم الفيديو، تشاركوه مع العائله والاصدقاء، تخليوا لي ايضا التعاليق ديالكم اسفل الفيديو، تنخرطوا للقناه الى كنتوا اول مره كتشوفوا الفيديو ديالي. كنقول لكم بالصحه والراحه، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.